ثلاثة يا باشمهندس حماد. لا بقول لك كلمة واحدة بس. أنا النهارده ممكن بس كده. مع ان التصوير ده يوم الثلاث او يوم الاثنين ماشي، مش عارف هو جاب منين الخميس. ادام هو الفياجرا بتاعته بتيجي على الاكل ده احنا هنعزمه كل يوم. طبعا ابو يوسف هو اللي عمل الليله ديت عشان اكراما لحماده، علشان ايه؟ حس ان هو تعبان اليومين دول. نقول له ايه لحماده؟ رحمه ونور على حماده. الله اكبر.